海水梦悠悠，君愁我亦愁，南风知我意，吹梦到西洲。你记得我吗？是不是埃及？对呀、啊，对不对？你还记得我？对，埃及。你真好。哎呀，太好了。最近好吗？还行。哦，这么帅啊！我现在我不敢。你放了呀？我不敢回去啊，我怕那个会有被别的人处理了。哦。一说就。所以你一直在这儿？啊。一直在上，什么时候能走就。希望你越来越好。你为什么今天给大家就是画那个？哎，我就是这个太感动了。你看那个医生，都是，义无反顾的，都是，你看这个非常，就是踊跃报名去到一线去，啊，他们都是先锋，都是些就是英雄。哦，对。其实我觉得真的很有意思，很有意义。谢谢你真好，太棒了！哎，你那个我都拍了视频，传到网上去了。这就上次你给我拍的哈。对，我又传上去了。我还以为你回国了，你回国？没有没有，我在中国，我一直在，我一直在，都没离开。非常谢谢。我给大家看一下，不是干嘛？بصوا يا جماعه شكلها عامل ازاي، جميله ازاي. الراجل ده رسام بس للاسف موجود دايما في الشارع بيرسم، وهو اصلا انسان عاجز، ورغم كده بيرسم ورسم حاجه. انا سالته ليه هو رسم الطبيب، قال لي عشان الطبيب في وقت الازمه كان ليه دور كبير جدا، ضحى بنفسه، ضحى بالوقت وده.你真好，真的谢谢谢谢谢谢。没事，不是干嘛，我表弟弟跟妹妹的呀，表弟弟没有，非常谢谢你，非常谢谢。我真的真的不要，真的不要，真的真的。这个是不是上次你发的？哎，对，发的。哪一个？قمة الاحترام والله. بس هو فقير، إنسان فقير، ورغم كده بيحاول يعطي لي أكل وشرب، يعني أنا مش عارف والله بصراحة. 你要不要喝东西吃东西？不，你吃不吃蛋糕啊？我进去看一下吃蛋糕，我买一下，没事儿。我以后我就走了。没事儿，我从这边买呀。再过十分钟我就走了。没事儿，我很快的，真的很快，你真的很快。سمع الرجل ده عزم عليا، انا لازم اعرفه ان المصريين عاملين ازاي، فانا اروح اجيب له كيك اي حاجه تتاكل. لا يا بس لازم نقيس درجه الحراره. خيمه قيسنا درجه الحراره، بعد كده نشوف كيك بقى. ده الكيك اللي موجود هنا، بس انا مش عارف هياكل ايه بالظبط. تاكلوا الشوكولاته معاها تمشي ولا ايه؟ معرفش. ممكن ده؟ ممكن ده؟ صح كده؟ ممكن هو ده، اعتقد يكون حلو. مكتوب عليه شوكولي دانجاو كيكه بالشوكولاته. فيلا ناخد دي وخلاص. واخد معاها حاجه تانيه كمان. بايس بس اخدت كمان كده مع شوكولاته، بس ما اعتقدش ان هو راجل كبير في السن ياكل شوكولاته. هي دي، واجيب له معاه قهوه. صح، نروح نجيب له قهوه بقى. جبت الكيك، خلينا نروح نشوف. اهوت وقاعد هناك، هنا اهوت لسه قاعد مكانه. هنروح نديله الحاجه دي عشان هو كريم. شوف سبحان الله، ربنا يعني لما حد يعطيك حاجه لازم تعطي له حاجه ضدها، وهو كمان انسان بسيط. 师傅，送给你这个，这个是巧克力蛋糕，不知道你会不会喜欢。你不喜欢，没事儿，真的没事儿，你真客气了，真客气啊。你基本上画这个有多久了？画这个，我画这个的要，三十多年了，就是断断续续。不过我的意思是今天开始画嘛？今天是两点半开始画。两点半了，你花了差不多五六个小时啊。起码六个多小时。哇，对对。
تقريبا خد خمس جيلي وجهة سبعة ايشان ايشان بوليما نيجي اخوة عتاكة بوليما بدأ يصورها بقاله تقريبا خمس لست ساعات بيرسم دي سمالات تيجي شي شما هذا ردا على الحاجه اللي انا اديتها له تمام زي دي كده بس طبعا انا مش شرط اخدها شوفوا مين عنده كي ليوجا عنده كلي وكان جوا مش 你说写英文 我看我写什么好啊 我祝愿所有的金豪人 健康平安 像那个英文的健康平安 你都会写啊 健康平安 啊, 可以啊 啊, 我先写前一句وقال لي هرسم حاجة هوريها لك فقال لي من 3 دقايق وهنيجي نشوف مع بعض هو يرسم ايه صون ران وان جي بو فو شان سي رو گو و يي داي ني مي يان رو چو سوي يي رو گو بصوا يا جماعه والله فعلا في اقل لي من 3 دقايق بالظبط كان رسمها والله في اقل لي من 3 دقايق بجد فنان مبدع من الحاجات الجميله كمان ان هو بعد ما خلص رسمه وخلص يومه هنا هيبدا يمسح الحاجه زي ما انتم شايفين قاعد يمسحها كده تمام مع انه هو تقريبا صرف تقريبا طول اليوم من الوقت قاعد يمسح يرسم دي وبعد كده قبل ما يمشي لازم ينظف اي حاجه حواليه عشان يكون المكان نظيف زي ما هو وهتلاقي فيه بعد كده تلاقي عمال النظافه كل شويه يعدي عليه ويشوف هل هو مسح ولا لا في اخر اليوم تمام طبعا لو هو ما مسحش دي المره الجايه لما يجي مش هيخلوه يرسم تاني فهي دي من ضمن الحاجات اللي موجوده ممكن عادي تعمل فن للناس كلها عادي مفيش مشكله بس بعد كده لازم تنظف مكانك زي ما انتم شايفين هو قد ايه هو مهتم بالنظافه وبيروح وبيجري عشان ينظف بس المكان سبحان الله